بكم من جديد. شو يا مروة، عندك مشكلة مع الشخير؟ فكرني بفيلم هاني رمزي لما كانت مراته عايزة تخلعه وكان بيسجل لنفسه يسمع الشخير. بس في كتير بينفوا الموضوع. يعد الشخير أحد الأسباب التي تنغص النوم للشخص وأيضا لمن حوله، فكثير من الأزواج يشتكون من شخير الشريك الذي يؤثر على جودة النوم، ولعل الشخير هو دلالة على وجود أمراض أخرى قد تكون خطيرة، فلذلك لابد من علاجها لتفادي المشاكل الصحية مستقبلا. فما هي أسباب الشخير وما هي طرق العلاج؟ للمزيد ينضم إلينا من دبي دكتور محمد جابر، استشاري أنف وأذن وحنجرة وجراحة الرأس والعنق. أهلا بك دكتور، صباح الخير في صباح العربية من جديد. ويمكن هذه المشكلة تتواجد في يعني كل منزل، يعني أغلب المنازل عندهم هذه المشكلة، في شخص يشخر خلال ساعات الليل. لو تحدثنا عن هذه المشكلة، أبرز الأسباب وكيف تختلف من شخص إلى آخر؟ صباح الخير. طبعا الشخير صار هلا مشكله شائعه جدا. طبعا المريض ما بيجي لحاله على العياده، اكيد بيكون حدا جايبه معه، غالبا رح تكون زوجته لانه هو عمليا نايم متضرره. ما عنده مشكله بالموضوع، فبتجيبه زوجته، دكتور مشان الله لاقي لي حل لموضوع الصوت، ما عم نحسن ننام، عم ننام كل واحد بغرفه. فالمريض اللي عم يشخر للاسف الصوت ما بيزعجه، لكن المشكله بالموضوع الشخير انه ممكن كثير انه يخفي مرض مهم اللي هو عباره عن انقطاع النفس اثناء النوم. فاذا فينا نقول انه الشخير هو عباره عن عرض وليس مرض، وهو عباره عن صوت مزعج فقط للشريك، اما المرض اللي هو انقطاع النفس اثناء النوم فهو المرض وهو بيكون خطر مو على الشريك، وبيكون خطر على صحه المريض ذاته. طب هل صحيح انه هذه المشكلة شائعة عند الرجال اكثر من النساء؟ وما هي ابرز صحيح. الاسباب؟ طبعا مشكله الشخير وانقطاع النفس اثناء النوم هي موجوده اكثر عند الرجال بمقدار قدام كل 3 رجال فعندنا امراه واحده بتشخر. العمر بيكون فوق ال50 سنه. طبعا اهم اسباب الشخير هو البدانه، اكثر من 50% من اسباب الشخير هي البدانه. بعد البدانه في عندنا عدم ممارسه الرياضه، تناول ادويه بتساعد المريض انه ينام بالليل. في مرضى بيكون عندهم قلق فبيحبوا انه ياخذوا دواء يخليهم يناموا، فكمان هذا الشيء بيخليه انه يغض بالنوم اكثر، وبالتالي العضلات بترتخي اكثر، وبالتالي بيصير الشخير اكثر. بالاضافه طبعا للتركز البداني خلينا نقول بمنطقه العنق، فبهالحاله هي كمان بيصير في عندنا الضغط على الطرق الهوائيه اكثر بمنطقه العنق والطرق الهوائيه، وبالتالي بيصير في عندنا شخير اكثر. طبعا في اسباب ثانيه اللي هي عباره عن قصور الدرق، قصور الغده الدرقيه، بالاضافه كمان للتدخين، وبالاضافه كمان للعشاء المتاخر. كل هذا الشيء بيزيد من امكانيه الشخير. طبعا هي نحن عم نحكي على الاسباب العامه، الاسباب اللي خلينا نقول التشريحيه او الاستراكشر اللي موجود اللي بتسبب لنا موضوع الشخير هو الاسباب الانسداديه. اي شيء بيسبب انسداد بمكان الانف او بمكان الحلق او بمكان الطرق التنفسيه السفليه بيسبب لنا شخير. طيب إذا تحدثنا عن هذه المشكلات التنفسية، نقف عند هذه النقطة دكتور. اعوجاج الحاجز الأنفي، يعني بعض الأشخاص يشعرون بالحساسية أو يعانون من الحساسية لفترات طويلة. هذه الحالات كيف يتم التعامل معها والتخلص من الشخير؟ لأنه في ناس تقول لك أنا بعمل العملية وترجع تاني. صحيح. هلا طبعا نحن مثل ما حكينا، نحن بعد ما بيجي المريض اللي عنده شخير او انقطاع النفس اثناء النوم وفحصناه ولقينا عنده مشكله بمستوى معين، لنقول انه طلعت المشكله بالانف فلقينا عنده انحراف حاجز انف، ضخامه لحميه، وبنصلحها على حسب الاساس السبب اللي صار. وطبعا نفس الشيء بالحاله السبب اللي موجود هو ضخامه لوزات، ضخامه لحميات، ضخامه قسم خلفي من اللسان، كل شيء السبب بنعالجه. طبعا الموضوع اللي حكيتي عنه حضرتك انه والله انا عملت عمليه حاجز الانف او اللحميه ورجعت، طبعا نحن حاجز الانف اذا تصلح طبعا ما المفروض ما يرجع، لكن اللحميه ممكن ترجع، في خصوصا اذا كان المريض عنده مشكله باك جراوند عم تسبب له ضخامه اللحميه هي مثل الحساسيه، او انه عم يستعمل قطرات الاحتقان، مضادات الاحتقان لفتره طويله. طب دكتور، لماذا قد يختلف صوت الشخير من شخص الى اخر؟ يعني يمكن المشكلة الاساسية هي كمان في الصوت والانزعاج. صحيح.
هلا صوت الشخير بيختلف من شخص لاخر، هو حسب منطقه الانسداد. في حال كان الانسداد موجود بمنطقه الانف بيكون له صوت مختلف لما بيكون الانسداد موجود بمنطقه الحلق او بمنطقه الطرق السفليه. طبعا هذا الشيء بس يعني بياثر على الشريك، لكن بالنسبه للطبيب او بالنسبه للمرض بحد ذاته اللي هو انقطاع النفس اثناء النوم والشخير، دلاله انه الصوت هل هو شديد او قليل ما بيهم الطبيب. اللي بيهم الطبيب هو انقطاع النفس اثناء، بتلاقي المريض عم يشخر واثناء الشخير بيكون عم يختنق. طريقه النوم بتاثر؟ زوجة المريض طريقه النوم بتاثر طبعا اكيد لما بيكون المريض مسطح على ظهره بتلاقي انه الشخير والقطاع النفس النوم بيكون اكثر من لما بيكون متسطح على الجنبين. وهي احدى الطرق اللي نحن بننصح فيها للمريض، انه اللي هي بنسميها تعديل وضعيه النوم بحيث انه يساعد المريض انه يفتح الطرق الهوائيه. طيب دكتور، يعني دراسه بريطانيه ربطت ما بين الشخير وما بين ارتفاع ضغط الدم، من يعانون من ارتفاع ضغط الدم يشخرون، هل هذا صحيح؟ الى اي مدى هي صحيحه هذه المعلومه؟ صحيح، طبعا صحيحه 100%. نحن من الاختلاطات اللي بتصير عند المريض الشخير وانقطاع النفس اثناء النوم انه بمرحله متقدمه المريض عاده بيراجع الطبيب بمراحل كثير متقدمه. عضله القلب تتضخم لحتى تعاود منطقه الانسداد التنفسي، فضخ القلب للدم الشديد وبقوه بيؤدي الى ارتفاع ضغط الدم. فالمريض بيراجع، ممكن ما يراجع طبيب الاي ان تي او طبيب الاذن انف حنجره، وانما بيراجع طبيب القلب بمشكله ارتفاع الضغط. فالطبيب القلب بيدور على اسباب ارتفاع الضغط، فبيلاقي انه في عنده شيء بنسميه ارتفاع الضغط الرئوي اللي هو بيفسر له لطبيب القلبي انه في شيء مشكله بالطرق التنفسيه العلويه عم تسبب له الانسداد، وبالتالي بيحولوا على طبيب. طيب يعني دكتور، لو وصلنا الى العلاجات بالنسبه للذين يعانون من ارتفاع ضغط الدم وايضا مشاكل التنفس، كيف يمكن السيطرة أو التخلص من هذه المشكلة؟ طبعا مثل ما حكيت انا انه كل سبب لما بنلاقي السبب نحن بنعالجه حسب هالسبب هذا. لنقول انه المريض بدين فلازم يلعب رياضه، مريض في عنده انسدادات بالانف او بالحلق او بالحنجره لازم نحن نعالج حسب منطقه الانسداد اللي موجود. طبعا هي نحن بالنسبه للامور اللي خلينا نقول الامور العامه الجنرال اللي موجوده. هلا في حال المريض وصلنا انه نحن عملنا له الاستقصاءات وعملنا له الفحوص وعملنا له اللي شيء مهم كثير اللي هو دراسه النوم بالمستشفى، لقينا انه عنده انقطاع نفس اثناء النوم وشخير. فبهالحاله هي نحن العلاج بيتضمن شغلتين، يا اما هو قناع الاكسجين اللي بيعطيه ضغط اكسجين ايجابي مستمر طوال الليل، بيلبسه طوال الليل، يا اما المريض في حال ما بيحسن يلبس القناع في عندنا كمان محاولات اخرى اللي هو بيحط خلينا نقول شيء ديفايس بنحب يحطها بالفم بنسميها الاورال ابليانس، بحيث انه يفتح له فمه اثناء النوم، او انه بيروح على الشق الجراحي. طيب دكتور، قبل ان نذهب الى اسئله المشاهدين، هل المكيف بيزيد من المشكله؟ قوه المكيف داخل غرفه النوم؟ صحيح، للمريض اللي عنده حساسيه والحساسيه هي عم تسكر له انفه وعم تسبب له الجفاف بالبلعوم، طبعا اكيد المكيف راح يزيد مشكله التحسس عنده وبالتالي الجفاف والاحتقان بالانف والبلعوم. طب اللصقات الموجوده دكتور في الصيدليه، هل يمكن الاعتماد عليها ام هي حل احيانا مؤقت؟ صحيح، احيانا ممكن الاعتماد عليه، احيانا حل مؤقت طبعا، لانه لما بيكون في عندنا مشكله بالدسام تبع الانف، في حال كان نازل والجوع عم ينخمس اثناء التنفس، اكيد اللصقات هي بتفتح الانف وبالتالي ممكن تساعد المريض. نعم دكتور. الى اسئله المشاهدين وابرز المشاركات، هل هناك علاج ناجح بالنسبه الى التهاب اللوزه للاطفال غير الازاله؟ وهل هناك طبعا التهاب اللوز؟ نعم. التهاب اللوزات المتكرر عند الاطفال شغله شائعه كثير خصوصا بوقت المدرسه. طبعا نحن مو اي طفل بيصير عنده التهاب لوزات بنشيل لوزاته، في جايد لاينز لاستئصال اللوزات اللي هو اذا التهبت اللوزات اكثر من 6 مرات بالسنه. طبعا اكيد اذا التهبت اقل من هيك او كان شده الالتهاب قليله، فهو العلاج هو كل مره لما بيكون في عندنا بكتيريال انفكشن او التهاب بالبكتيريا بالجراثيم، طبعا العلاج هو بالمضادات الحيويه، وما بنفكر دغري بالاستئصال اذا كانت عدد مرات الالتهاب اللوزات قليل. طيب استفسار آخر دكتور، ما سبب وجود ماء خلف طبلة الأذن، وهل يشكل خطرا على السمع على المدى الطويل؟
وجود الماء خلف الطبلة طبعا مشكلة، هي أهم مرض بيصير عند الأطفال بسن المدرسة بين عمر السنة ونص والسنتين ونص. تلاقي الطفل بيجي على البيت بيقول لأمه إنه الآنسة اشتكت إنه أنا ما عم اسمع. فالأهل بيجي يراجعوا الطبيب، فبيعمل فحص الطبيب بيلاقي وجود مي ورا الطبلة. شو يعني مي ورا الطبلة؟ إنه وجود تجمع مخاط ورا الطبلة نتيجة إنه الأذن لها اتصال مع القسم الخلفي من الأنف. خلينا نقول هو الانف تبع الاذن تتنفس منه الاذن. لما بيكون الانبوب التهويه هذا مسكر، فالمخاط الموجود جوا الاذن ما عاد بيصير بيتصرف للانف، فبيتجمع ورا الطبله، فبيسبب مشكله اللي هي نقص السمع. وخصوصا بهالوقت هذا من العمر الطفل بيكون بمرحله تعلم الكلمات، فوجود الماء ورا الطبله بيمنع الطفل يتعلم الكلمات، وبالتالي هي مشكله خطيره عند الطفل. اوكي، المشاركه التاليه: ما هو السبب الرئيسي لعدم حاسه الشم؟ السبب الرئيسي لعدم حاسة الشم هي أول شيء اللي هي عبارة عن الالتهاب، الزكام. واحد زكم، بعد ما زكم رجع عند الطبيب بعد أسبوع أسبوعين قال له دكتور أنا ما عم شم. طبعا هو الإصابة فيروسية. السبب الثاني هو إنه شيء انسدادي بالأنف عم يخلي الروائح ما توصل لمنطقة الشم اللي موجودة بسقف الأنف. والسبب الثالث هو رضع على الرأس، واحد وقع على رأسه أو عمل أكسيدنت بالسيارة، بعد فترة راح لعند الطبيب قال له دكتور أنا ما عم شم، نتيجة إنه الرضع على الرأس عمل اهتزاز للنهايات العصبية لعصب الشم، وبالتالي بيأثر على حاسة الشم. واليوم يمكن أصبح من أعراض فيروس كورونا. من أعراض تماما أعراض. بس في كل الحالات دكتور نقدر نرجع حاسة الشم من جديد يعني عشان نطمن الناس؟ إن شاء طبعا أكيد خلال الإنسان اللي عنده نقص حاسة الشم معه سنة كاملة بحيث إنه ترجع حاسة الشم. شكرا جزيلا لك دكتور محمد جابر، استشاري أنف وأذن وحنجرة وجراحة الرأس والعنق، كنت معنا من دبي.